انا معاكم. المهم حطيت القهوه، خصني نشربها وعاد ندخل، حيت الغدا ما كاينش اليوم. انا غادي يجي معطل ويدير غدا، ما غاديش نتغدى، غنديرو عشاء. يعني كنفطر صافي، فطرت داكشي اللي كتب الله، شربت الدواء، شرب القهوة ديالي، واحد الكويس ديال الماء. والبنات ندخل للدار. يعني البارحة راه نظفتها مزيان، نقيتها، غادي نصاوب غير الناموسيه، باقا ما صوبتهاش اليوم، عكزت عليها، صبحة معكازه. ملي كيدخل عندي هاد الشهرة ديال رمضان وهاد الشيء كيكونوا مسكينه، كنكون شوية ماشي هي هذيك. المهم الله يشافي اي خلق على وجه الارض. البنات راني غادا نشارك معكم اليوم كيفاش تمسحوا الدجاج. انتم غنحط لكم في الصندوق وغتشوفوه، واللي جرباتو وعجبها كنطلب منها تكتب ليا، حيت هاد الحرفة رانا ما نقولش لكم شحال من عام وانا دايرها، والله العظيم ما كنقولش للطاليان انايا. المهم انا كنديرها الخل، الماكينة الصابون. البنات الا عندكم، اكثرية اللي عندها راجل خدام في داكشي ديال ال soudure وفي الحديد، وعندها الولاد كيلعبوا الكره وكتخدم الماكينة الصابون، تجيب قرعه ديال الخل كتكبيها كلها البنات في الماكينة الصابون، تكبيها، كتشدي الجلدة ديال ماكينة الصابون البنت، وكتبقاي تدي فيها وتجيبي فيها، تدي فيها وتجيبي فيها، تدي فيها وتجيبي فيها، فهمتوني؟ مهما كتحركي كدوري كتدي فيها وتجيبي فيها محلولة، وداك الوسخ كيطلع منها. والله ما نكذب عليكم، الا ما تقتوش ملي ديروا هاد الشيء، خذوا tuyau اللي كيخوي الماء، حطوه في شي بلاصة في قرقاره، وغتشوفوا الوسخ اللي غادي يخرج لكم والكركر اللي غادي يخرج لكم، الوسخ ديال الجلده، باش الماكينة الصابون تدوم لكم شويه، طول لكم شوية مع المدة البنات، فهمتوني؟ حيدوا داك اللي كديروا فيها ال produit، كديروا فيها الصابون ديال الماكينه، حيدوها وحكوها حتى هي راه كتحيد، فصلوها راه كتهزها، جروها، حيدوها، حكوها مزيان البنات، فهمتوني؟ بالشيته حكوها وردوها، ما تخليوش تعود فيها راكب فيها الخز وتعود موسخه. قلت لكم الماكينة كبوا قرعه الخل البنات، ما نقولش لكم كل نهار، مرة في الشهر ديروها البنات. اللي عندها الدراري كيلعبوا الكره، واللي عندها الراجل خدام في ال soudure، ولا خدام في شي حاجة البني ولا شي حاجه، المهم راها مزيانه الماكينة الصابون، كتحيد داك الوسخ، حيت الماكينة راه كتجمع الوسخ، الجلدة كتجمع الوسخ لتحت وكتخسر بالزربه. قرعه الخل البنات كبوها وبقاو كدوروا في الماكينه، كدوروا كدوروا، وشدوا الجلدة وبقاو كتحركوا فيها كتحركوا فيها كتحركوا فيها البنات. وخذوا شي ديال السنان، داك الجناب ديالهم كلهم نقيوها، حيدوا ال tuyau، كبوة في شي بلاصه، حطوه في شي بلاصة في بانيو، وشوفوا داكشي اللي غادي يخرج لكم البنات. كاين ماكينة الصابون، كاين الماكينة ديال الماعن تكبوا فيها حتى هي مرة في الشهر. انا عندي الخل ولا عندي مذنوب، خلاو الناس بحال دوك اللي كيشربوا الشراب، وليت كندير الخل بزاف، كنخدم به حتى في الماكينة الصابون ملي كنكون معمراها، فهمتوني؟ كنكون خدامه بالبيت شي حاجة، الا ما كانش عندي الحامض مقطع ولا خاوي، كنكب الخل، كب داك الكاس ديال الخل هكا كنكبو وكنخليه، كتغسل الماكينة كتخرج نقية، ومنها الماعن كيخرجوا، ما الكيسان ما كيبقاش فيهم واحد الكلكار كيتجمع فيهم البنات، حيت الكيسان لما درتش لهم هادشي راه ماشي على الماكينة اللي فهمتوني البنات؟ هادشي ضروري خاصكم ديروه، وتبارك الله عليكم والله يحفظكم. ومن بعد اللي عندها نوار في الدار وكتدخلوا الدودة ولا كيتحرق ليها ولا ما كتعرفش ليه، راه تا هو بحالنا كنتحدثوا مع، انا راه هنا مسميني ما نكذبش عليكم غادي نضحكوا ولا سمعتوا هاد الطاليان اللي كيعرفوني مزيان، راه مسميني الطبيبة ديال الورد، حيت كنتحدث مع الورد، كنهضر معاه، اللي كناخذ منها شي حاجة كتعطيني ديال النفع كنقول لها شكرا. هذا كندوي لك على الشجر، بحال الكرموس، بحال التفاح، بحال البعويد، اي حاجة كتكون في الوقت ديالو كتعطيني المنفعة ديالها كنقول لها شكرا. انا هكا. المهم من بعد اللي عندها هذا المشكل تقولها لي، تكتبها ليا ونقول لكم كيفاش تداويوه. وراه هو بحال الوليدات. ها انتم البنات هاد الشجيرات خديتهم صغيورين، شوفوا ها انتم هما هادو تبارك الله، راه من هنا الصيف غتعود فين هادي تبارك الله. هادي خديتها غير صغيوره البنات، ها هي شتو كيفاش ولات. وهذه البنات غنوريها لكم، راه ما كتباعش وما كايناش، وما فهمتش كيفاش هذيك السيدة لقاتها، وانا خديت ليها واحد شوية منها. طاليانيه كنت خدامه عند البنات. هانتوما ها هي البنات، ها هي البنات. شوفوا كيف دايره، شوفوا هاد النواره كيفاش دايرة البنات، شوفوا هاد البنات هاد النواره كيفاش دايره، شوفوا سبحان الله كيفاش دايرة البنات هاد النواره. شوف هادي واعرة البنات، هادي شوف راه كان خديت غير طريف، هذا طريف بني، هذا خديته من عند الطاليانيه وجبته غرستو عام الاول البنات في شهر 7 جبتو غرستو. شوفوا تبارك الله وصل عند بيض النوار. هادي شوف كيفاش دايرة البنات، هاد اللون ديالها شوف بحال الغبرة. شوف غرست منها واحد شوية البنات هنا، شوف النواره كيفاش دايرة البنات، وها اللي غرستو البنات ها هو. شوفي فين ولات تبارك الله، هادي غتكبر ها هي. حتى هو كيبغي بحال العناية، كيبغي تحتي معاه، تبغي تشكريه، تبغي اي حاجة ديريها معاه. هادشي كلشي اللي كتشوفوا فيه راه كنت كنجيب غير شجيره صغيرة ولا عويد وكنغرسو وكيطلع. شوف كتجعل الله فيه البركة. هاد الشجرة اللي كتبان لكم هكا راه غير واحد جبتها، ما نقولش لكم صغيرة صغيرة صغيرة، جبتها بحال هادي صغيرة البنات، بحال هادي جبتها صغيرة بحال هادي ها هي. وشو تبارك الله فين ولات. نكذب عليكم انا عندي مع هادشي زعما الحمد لله سبحان الله، يعني الله اعلم داكشي الجواد ديالي كيبغيو هادشي، يعني كيطلع في يدي الحمد لله. المهم اي حاجة كنعرفها وما عندكمش وما عرفتوش ليها ولا ما كتعرفوش ليها وبغيتو تسولوني وكنت كنعرف ليها غادي نقولها لكم. تبارك الله عليكم والله يحفظكم.